السلام عليكم ورحمة الله. حبايب قلبي وحشوني. النهارده هعمل لكم فيديو جديد بإذن الله من عند الطيور فوق. انا نظفت لهم، نظفت الذكر البط والوز، وهعرفكم النهارده ازاي ان شاء الله نحمي الذكر شويه على البيض، عشان انتوا عارفين ان ده الموسم بتاع الوز. فاحنا هنحمي الذكر شويه على البيض على اساس ان هو يعرف يكسر كويس في الفتره ديت. احنا نظفنا وجهزنا انا عندنا هنا البطايه، الذكر والنتايه. الذكر دوت لسه يعني لسه شاب، يعني لسه ما يعني يعتبر ما يعني ايه لسه اول تروه اللي هتبقى ليه ان شاء الله. فانا جهزت لهم المكان الاول قبل اي حاجه، عشان لو البطايه باضت تلاقي ايه المكان بتاعها البيض ما يتكسرش ولا اي حاجه. انا بحط لها طوق بعيد عن ايه، عن انه يوصل له قطه او عرس او اي حاجه ان هي توصل للبيض، وحط له جواها، حط لها جواها قش. ماشي، انا بوريكم الاول المكان بتاعها. بصوا انا النهارده ايه حضرت لها برده نفس المكان، يعني نفس الحاجه بس في مكان تاني عشان الوز ما بيعيش مع حاجه خالص. يعني الذكر الوز ما بيعيش مع اي انواع من الطيور، ممكن يموتها. يعني انا لازم اقفل على ذكر البط، لو سبته عليه يموت ذكر البط. زي ما احنا شايفين كده. برده كان حاطه له هنا دياره كده مكسوره قديمه، وحطيت فيها ايه القش عشان لما تيجي النتايه تبيض البيض بتاعها ما يتكسرش. ماشي، وبعد كده هنطلع بقى على الذكر، هنعدل عدلتنا كده ونشوف هنعمل ايه معاه. ما تعرفش تنزل تجيب له قرن فلفل تاني؟ لا كل معلش انزل هات قرن فلفل، معلش يا بنتي الكلب. والله بصوا بيصور طيب بصوا يا جماعه، انا بنت الكلب الذكر هياكلني. بصوا ده الذكر، ده ذكر الوز. انا حرشته اول الموسم بتاعه، يعني اول دخلت الشتاء انا حرشته. انا اللي ما شافش تحريش ذكر الوز وايه لازمته، التحريش مهم جدا عشان التخصيب بتاع البيض يكون كله مليان. اللي ما شافش الفيديو بتاع التحريش، انا هسيب لكم الفيديو بتاع تحريش ذكر البط وتحريش ذكر الوز متثبت في اول تعليق موجود. قبل ما ابتدي الفيديو، لو انتوا اول مره تشوفوا القناه بتاعتي يا ريت تعملوا اشتراك فيها وتفعلوا زر الجرس ان شاء الله عشان يوصل لكم كل الفيديوهات. بس وهنقول بقى بسم الله الرحمن الرحيم. احنا جهزنا الايه المكان بتاع النتايه لما تبيض فيه. وبعد كده للذكر هنا انا مجهزه له قرن فلفل حامي. هو قرن الفلفل، هو عامه الوز بيحب الفلفل، ولما يحب الفلفل كمان لما يكون مولع، يعني هو اصلا بياكل الفلفل. فانا عشان احميه على التكسير هاجي ايه في نص الموسم كده، زي الوقت اللي احنا فيه دلوقتي كده، اللي هو في شهر 11 كده ولا في شهر 12. هروح انا عامله ايه، هروح انا جايبه بص الذكر عايز ياكل اصلا قرن الفلفل. بصوا هروح والله العظيم بيعدي، والله بيعدي. هروح اهو، استنى طيار يا ماما حطولي هجيب قرن الفلفل الحامي. بس هو عايز متغاظ مني جدا، عايز يعدني، هو مفكر ان انا هحرشه تاني. بصوا هحط قرن الفلفل كده، بس على مين؟ انا ماسكاك بقى، ده انا اتقرمت منه قرن بهدلني. بسم الله ما شاء الله عليه، عافي جدا وناصح. بصوا انا كده حطيت قرن الفلفل الحامي. هجهز معاه مع قرن الفلفل كام فص توم، اروح حاطه الحاجات دي بتحميه على التكسير، هتخليه يعني يكسر النتايه كويس. يعني لو كسل من اول الموسم، لا دلوقتي كده هيحميها كويس. هتاكد ان هما دخلوا تصغيط كده وهسيبه يبلع. يا ابن الكلب ده كله طالعين في الفيديو. انا سميته ده انا بصور، انا مش عايز طيران التوم، قصدي طيران الحاجات. والله يا جماعه انا لو سبت له صباعي هياكل صباعي. يلا برضو يلا دي واحدة يلا ابلعها بس. وبعد كده بعد ما حطيت اكلته فوق كام فص الثوم، يعني مثلا ايه 5 6 فصوص ثوم كده، هروح ايه ده عندنا بقى ايه، بصوا حصل فلفل دولت هما كفايه اول حبه دول، هروح برضو ماكلهم له. وعلى فكره الذكر الوز
وقت ما يعني وقت ما بيكسر النتايه بيبقى وقت الفجر، وقت الفجريه. يعني هو طول النهار مش هيكسر، في بعض الاحيان بيكسر في طول النهار، يعني في النهار ماشي مفيش مشكله، بس هو اغلبيه الوقت اللي بيكسر فيه هو وقت الفجريه، وقت بعد الفجر كده وشقشقه النهار. بس انا كده خلاص، انا مش هحرشه، لان انا لو هحرشه بحرشه الاول، بعد كده باكله الحاجات دي في اول الموسم، انما انا في وسط الموسم كده بقى بحميه على التكسير بس كده خلاص. انا بقى هسيبه وهجيب دكر البط نفس الكلام، هعمل معاه نفس الكلام. وادي معانا هنا دكر البط، بسم الله ما شاء الله يا جماعه. ده شاب لسه، يعني ايه يعني لسه يعني ما طلعش تروه ولا اي حاجه، يعني لسه ايه بخيره. برضه هاكله كام قرن في كام فص توم. عشان هحطه والله تحت رجلي بالعافيه، بسم الله ما شاء الله عافي جدا زي ما احنا شايفين برضو كده اهو. ونص قرن فلفل كده برضو، يعني قرن الفلفل كان كبير قسمته بين دكر الوز والدكر البط. ونفس الحكايه هاخد بس حبه فلفل اسود حصى. عندنا بقى الوز البطه طول السنه بتطلع، يعني ممكن تطلع 4 مرات او 5 مرات في السنه، غير الوزه تطلع بس في موسم الشتاء، بس ليها موسم وبقيه السنه تبقى مريحه، انما البط لا. انا ربنا ما كرمنيش لسه ان البط يطلع عندي، بس بتمنى يعني ان ربنا يكرمني، يعني ان شاء الله بتمنى في ربنا خير، تعالش في ربنا خير ان شاء الله. ادي كده خلصت، هسيبه بقى واحط لهم الاكل. هحط له الاكل للبط البلدي والوز. بصوا الوز هيعمل فيه ايه على طول داخل المكان اللي هتضيف فيه النتايه بتاعت الوز. بصوا لو سبته عليها يموته، الذكر هيموت، دخل مفيش غلط. مش قادره اقول لكم ذكر الوز ده موت عندي طول قد ايه. بيموتوا بعض يضربوا بس كده عشان يموتوا. يا لهوي يا خرابي. احنا كده بقى هنحط الاكل. هنا عندنا بقى البرسيم للوز والبط اكلهم البرسيم والعيش المكسر اللي هو العيش الناشف زي ما قلت لكم قبل كده. بس هحذفه لهم كده على طول، وهاخد حاجه اجيب لهم فيها عيش مكسر. يلا وبكده احنا حطينا اكل وميه وعرفنا ازاي هنحرش الدكر في وسط الموسم. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسونيش حبايب قلبي بالاشتراك وفي تفعيل الجرس باذن الله واللايك. وانتظروا مني ان شاء الله فيديوهات كتير باذن الله عن الطيور وعن الحمام وعن تربيه الحمام. والسلام عليكم ورحمه الله.